بسم الله الرحمن الرحيم. بناتي أعزائي، مساء الخير. النهاردة أنا كده بعمل الحمام الكداب. كنت فاكرة إن الفيديو شغال، يعني كنت عايزة أوريكم وأنا بخلي الوراك. لا هنا كده أنا جبت الوراك وخليتها، أنا اللي خليتها. ممكن مش هتعرفي تخليها، تقولي للفراخجي اللي بتشتري منه الفراخ، قولي له عايزة أعمله حمام كداب، هو عارف هيعمل إيه. انا جبت هنا هو الوراك، دول 7 وراك. غسلتهم طبعا، خليت العضمايه من هنا كده، وخليت من الحته اللي بتبقى هنا، اللي بتبقى فيها اللي بتبقى هنا فيها بقى القلب والحاجه دي عنتها، وعنت العضمايه اللي هنا هو اللي بتبقى مربعه دي. خليت الدبوسه بس كده، وبالسكينه شرحتها كده، وبالدقاقه دقيتها علشان ما تاخدش سوا، لانها طبعا هي مش زي الحمام ده فراخ. وعملتها كده، ورحت تبلتها بملح وفلفل، رششتها بملح وفلفل زي ما احنا شايفين كده. معايا هنا هو كوبايه ونص رز، او كوبايتين الا ربع رز. انا بحمرهم بحته زبده وعليها شويه معلقتين زيت عشان الزبده ما تتحرقش، وبحمرها. ومعايا هنا هو ملح، فلفل، بابريكا، هحط رشه جوز الطيب بس. فانا دلوقتي بحمر الرز واحمر واقلب وبصلايه مبشوره، هحمرها واحط البصله واحط التوابل دي، وبعد كده نشوف هنعملها ازاي ونحشيها ازاي. زي ما احنا شايفين كده الرز اتحمر اهو. هنزل عليه دلوقتي بالمكونات، البصله المبشوره، وهرش عليه والتتبيله، وابشر جوز الطيب عليه. زي ما احنا شايفين كده حطيت البابريكا والفلفل والملح وبشرة الجوز الطيب والبصلة المبشورة، وهنزل كده بنص معلقة قرفة. هقلب كده وبعدين هنشوف هنحشي ازاي. زي ما احنا شايفين كده هقلب كويس البصلة. معلش البخار بقى بيطلع عليكم. قلبت كده البصلة حلو. بجيب الطماطمايه كده وبقشرها. بصوا، يعني ممكن تحطيها في الميكروويف زي ما قلنا قبل كده، تلاقي القشره اتعمل. انا هعملها، هقشرها ونحطها على الخلطه دي، وبعد كده هنشوف هنحشي ازاي. زي ما احنا شايفين القطه كده اتقشرت اهي. هبتدي اخرطها خرط رفيعه. القطه تجيب الطعم يا جماعه، الخلطه تديها طعم، بس ما يكونش فيها قشر عشان اللي بياكل ما يعينش، ما يقعدش يعين القشر من بقه كده. فبنعملها قوطه مقشره كده، حطيها في الميكروويف ومفيش ثواني، ثانيه واحده بتلاقي القشره خلعت عن اللحم. احنا قبل كده عملنا الحمام اللي هو الحمام بجد يعني. النهارده هنعمل الحمام اللي هو الكداب. طبعا الرز حمرناه معلقتين زبده على معلقه زيت. لما اتحمر بقى شكله ذهبي كده، نزلت عليه ببصلايه مبشوره، ملح، فلفل، بابريكا، رشه جوز الطيب، ورشه ومع نص معلقه بهار، والملح طبعا حسب الحياء اللي انتوا عاوزينه. هنشوف كده بقى هنحشي ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. هنجيب بعد كده الفراخ الوراك اللي انا متبلاها اهو زي ما احنا شايفين. طبعا ما بشيلش الجلد يا جماعه، لان هي دي اللي هتدينا شكل الحمام. طبعا عين العظم اهو زي ما قلت، انا خليتها ورشيتها بالملح والفلفل واتبلت كده كويس معايا. هنشوف دلوقتي هنحشي ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. حطيت هنا قرن فلفل اخضر اللي هو الحراق. اللي ما بيحبش الحراق ممكن ما تحطوهوش، يعني دي اضافات بقى كده من عندي. لو عندك كبد وقوانص ممكن تخرطيها عليه، لو ما عندكيش برضو هو يكفي الخلطه. طعم الخلطه بتبقى جميله جدا.
الله الرحمن الرحيم. بجيب كده شايفين كده اهو، بجيب كده الورك معايا وابتدي احط الحشوة كده، ادخل الدبوسة هنا كده، انا ما عنديش الجلد، بدخل الرز جوه الدبوسة كده اهو زي ما احنا شايفين كده. بحاول ادخلها بالراحة كده بصباعي اهو، شايفين اهو كده. وابتدي احط الخلطة واخلي بالي ان تكون مظبوطة، عشان هي مش هتنزل في السيليه، لان هوريكم بنعمل ايه. بحط كده وابتدي اجيب الحتة دي كده اهي على دي، واجيب كده عارفة زي ما تكوني بقى بتخيطي وبتدبسي القماش. انا هنا معايا الخلة بتاعت الشيش طاووق، ممكن خلة وممكن اللي هو اللي بتاع السلكات دي، سلكات الاسنان دي، ممكن نعمل بيها الخلة بتاعت سلكات الاسنان. ببتدي اضم كده اهو، شايفين بالراحة خالص خالص. بجيب من هنا كده، بسم الله الرحمن الرحيم كده، وكأنك بتخيطي بتسرجي حاجة، وروحي مدخلاها كده، طلعها كده، وبلمي برضو الناحية دي اهي كده. كده اهي، وطبعا بزق بقى الحشوة. انا ضيقتها، وبعد ما قفلتها كده ببتدي ازق الحشوة كده عشان ما تبقاش فاضية كده اهي، واروح مطلعة عصاية الشيش او الخلة، واروح مدخلاها مدبساها في الاخر كده زي ما احنا شايفين اهي. حمامة دي بقى ولا مش حمامة؟ فردة حمامة اهي. طبعا دخلي الرز على قد ما تقدري جوه، يعني جوه الدبوسة دي. هعمل معاكم واحدة تاني ونشوف بعد كده هنعمل ايه. بركنها كده، بجيب واحدة تاني اهي فيها عظماية يعني. بفتح كده بصوابع يا جماعة كده عشان اعرف ادخل الحشو. بدخل الحشو كده جوه هنا كده جوه الدبوسة، بصوا بصباعي كده بدخل الحشوة جوه الدبوسة علشان اللي يجي ياكل يلاقي الخلطة في كل حتة. واجيب الناحية التانية كده برضو ادخل الحشو جوه كده. وطبعا انت بتحشي على طبق، يعني مش مهم ان الحشو يقع منك، بتلمميه تاني اهو كده. بصوا انا مليت الدبوسه اهي كده اهي زي ما احنا شايفين. ببتدي كأنك بتحشي بقى ورقات محشي، ورق عنب. ابتدي كده اروح جايبه دي على دي كده اهي،
ويجي بتلم وانا بقفل. يعني بجيب كده اهي، وبعصاية برضو الشيش طاووق ابتدي اقفل. اللي مش هتقدر تقفل بالخلة او بالعصيان شيش طاووق، ممكن خيط بتاع مكنة عادي ممكن تربطي بيها، يعني تقفلي كده وتربطي بيها. انما انا لقيت الخلة دي بتبقى اسهل من الخيط كده، واقفل اضم كده القماش على بعضه، وبرضه كأنك بتسرجي قماش. جيب القماش كده على بعضه، ابتدي ايه بالسن كده اقفل كده، برضو اضم كده وادخل الحشو اللي وقع مننا كده. معلش البنات المبتدئه ما تتعصبش او تتضايق، تحاولي مره واتنين وبعد كده هتلاقيها سهله. انا بعمل واحده واحده عشان تشوفوا، لكن لو انا مفيش تصوير انا هعملها على طول، ولذلك انا هسيبكم. انا عملت لكم 2 اهو قدامكم اهو. بحاول الم كده وبالسن برضو ابتدي اقفل كده والم تاني، بحيث لو محتاجه حشو تاني احط. يعني حاولي تدخلي الخلطه بصباعك كده جوه الجلد كمان كده، عشان تبقى شكلها الحمامه كده ماليه نفسها كده اهو. اهو انا بدخل جوه الجلد يا جماعه اهو، شايفين صباعي اهو، بصوا اهو كده، ولم كل الحشو اللي وقع ده كده. وابتدي اقفل بالخله كده اهي، واكسر طبعا الزياده بتاعت الخله اهي، نضفها من الرز. وهي فردة الحمامه التانية اهي. هكمل انا بقى بعد كده نشوف. طبعا احنا عرفنا ازاي نحشي الحمام الكداب اهو. هكمل بعد كده نشوف. زي ما احنا شايفين انا خلصت كده، وهنشوف بقى هنلف الحمام ازاي عشان الرز ما يقعش في الحله واحنا بنسلقه. اوريكم ازاي. معايا هنا بقى الورق الفويل. طبعا احنا قلنا قبل كده ان في الناحيه اللي بتلمع دي لا ما نحطهاش، ما نلفش عليها، احنا نلف بالناحيه اللي هي جوه اللي هي المطفيه. بجيب كده على قد الحمامية كده، بقطع كده، واجيب الحمامية كده اهي زي ما احنا شايفين اهي، احطها والفها وانا بلف اشد الحماية افردها وكده، هتبقى لما نفسها وما نخافش، وهتلحم طبعا مع نفسها، مش هتعمل رز في الحله زي احنا عملنا الحمام قبل كده. طبعا لو نزلتوا في الفيديو من تحت خالص انا عامله الحمام كده اهو. هعمل لكم واحده تاني. بقطع الورق كده على قد الحماميه كده، بجيب شايفين كده
وابتدي الف كده. التاني ده برضو هعمله بنفس النظام. وبعدين انا مولعه على الحله ميه فيها ورقه لورا وفيها فصين حبهان وشويه ملح وبصلايه هتغلي، وهروح سقطاهم فيها. وبعدين لما يستوي هنطلع ونشوف هنحمرها ازاي. احنا كده خلصنا اهو زي ما احنا شايفين اهو. هقوم بيهم بقى اولع بيهم على الحله ونشوف لما تستوي. وجعنا اهو الصينيه يا جماعه خرجت من الفرن اهو، وادي الحمام اهو. نحطه كده نقدمه. بسم الله الرحمن الرحيم. سخن طبعا. بسم الله الرحمن الرحيم اهو زي ما احنا شايفين اهو. مش قادره اقول لكم على الريحه والطعم. طبعا انا عامله معاه مكرونه محمره. بسم الله الرحمن الرحيم. اتمنى انتوا تجربوها. الريحه تحفه وخرافه جدا جدا جدا. يعني الريحه مش قادره اقول لكم. ريحه جوز الطيب مع الحمام الكذاب. الريحه عامله ازاي اهو زي ما احنا شايفين كده. وطبعا عاملين معاه سلطه خضراء. سلطه خضراء طبعا اهي بالبنجر وكده. والمكرونه تحفه تحفه ومستويه خالص اهي. وادي الحمام الكذاب سخن طبعا. ان انا اقطعها لكم. والحشو جميل فيه. وطبعا احنا عرفنا بسيط جدا. وده الحمام الكذاب وما تفرقوش عن الحمام التاني. بل ده بقى كله هتبقى لحم لان وراك مليانه لحم غير الحمام واطعم من الحمام. واتمنى ان انتوا تجربوه. ودي كانت وصفتي النهارده. ما تنسوش اللايك والشير وتفعلوا الجرس عشان كل وصفه جديده اجيبها لكم. باي باي.